Salam alaikum. Donc, concernant le chapitre des amortissements, nous avons l'amortissement constant. D'abord, nous avons la session de l'immobilisation. Par la suite, nous avons l'amortissement dégressif. Si vous maîtrisez la partie de l'amortissement constant, la session, le dégressif c'est clair? On commence. L'objectif du cours, l'enregistrement des écritures qui sont 3 étapes relatives à la session d'immobilisation amortissable. Donc, l'enregistrement, il passe par 3 étapes. La première étape, enregistrement des produits de session. Les journaux. Deuxième étape, enregistrement de dotation complémentaire. Troisième étape, constatation de la sortie de l'immobilisation CD. La première étape, c'est le journal. Donc, je vais dire, il est بعت بلا بنك ولا بلا كيس ندير لا بنك في الديبي ولا كيس في الديبي مع البرودوي د سيسيون في الكريدي سي كلير باش تبين معايا. دونك الا بعت هنايا بلا بنك ندير لا بنك في الديبي والبرودوي د سيسيون في الكريدي. الا بعت اكريدي غندير كريونس سير سيسيون ديموبيلاسيون مع البرودوي د سيسيون. دونك هاد المونطو هاد اللي عندي في الكريدي ما تيكون، ولكن الجوج اللي عندي في الديبي سوا تيكون لا بونك سوا لا كاس سوا كريونس على حساب ليكريتور. و تندير لو بري د سيسيون تمام بشحال بعت ليموبيلاسيون ديالي. هادي هي ليطاب الاولى سي كلير. دوزو ليطاب الثانيه. ليطاب الثاني شنو تندير؟ لونغوجيسترومون دو لا دوتاسيون كومبليمونتير. كيما قلت لكم دوتاسيون راه هي انويتي. اللي ما فهمش شنو هي دوتاسيون رجع للفيديو اللي كنت صيفط لكم، راه فيه كيفاش نحسب دوتاسيون. دونك شندير دوتاسيون في التيبي الا كان عندي ماتيريال ترونسبور، دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور. وفي الكريدي غندير امورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور. ها هي لا فورميل ديال الدوتاسيون هي هادي. ايكال دوتاسيون لا فالور دوريجين فوا تي فوا ان على 200. دونك هاد ان هي المهمه عندي. قرا ان شناهي؟ nombre de mois d'utilisation de l'immobilisation durant l'année de session. بحال دابا انا في l'année 2019 j'ai cédé une immobilisation في الموا 9. دونك انا عندي شحال دوز عندي هاد الماتيريال في 2019 دوز عندي شحال 9 شهور. حيت بعتو في شهر 9 ديما تنضرب في الشهر اللي بعت فيه. بعت في شهر 9 غنضرب في شهر 9، بعت في شهر 10 غنضرب في شهر 10. سي كلير ياك؟ دابا غندوزو للتخوازيام ايطاب اللي هي كونستاتاسيون دو لا سورشي دو ليموبيلاسيون سي دي. شنو تندير في الديبي؟ تندير امورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور، تنحط فيها الكيميل دامورتيسمون. دونك دير لكم كيميل دامورتيسمون، دير لكم على واحد العلامه ها هي كيفاش نحسبها. دونك ديجا حنا عرفنا كيفاش نحسبوا الكيميل دامورتيسمون. دونك كيميل دامورتيسمون تساوي لا فالور دوريجين فوا تي فوا ام على 12. دونك ام شنو هي ام ايكال نومبر دو موا ديتيليزاسيون دو ليموبيلاسيون ديال لا دات داكيزيسيون جيسكا لا دات دو سيسيون. دونك شنو هي ام؟ هي شحال من شهر دوز عندي هاد الماتيريال من لا دات اللي شريتو حتى لا دات الشهر اللي غنبيع. سي كلير ولا لا؟ من بعد شنو جندير عاوتاني تحت منها؟ لا فينا شنو هي لا فورمي ديال لا فينا؟ لا فورمي ديال هي لا فالور دوريجين موا الكيميل دامورتيسمون. بالنسبه للكريدي تندير الكونت تاع ليموبيلاسيون اللي بعت، واش ماتيريال ترونسبور، واش ماتيريال انفورماتيك، ولا ماتيريال اوتياج على حساب ليكزيرسي ديالي. شنو تنحط في الكريدي؟ تنحط لا فالور دوريجين بشحال شريتها. عقلوا معايا. دونك غندير في الكريدي بشحال شريتها. هنا غندير الكيميل دامورتيسمون، وهنا غندير لا فينا تساوي شحال تساوي. قلنا لا فينا تساوي لا فالور دوريجين موا الكيميل دامورتيسمون. سي كلير؟ D'abord, on passe pour faire un exemple. Un matériel de transport a été acquis le 20-5-2007 pour un montant de 22 500 dirhams hors taxe. Amorti selon le mode linéaire, sa durée de vie probable est de 5 ans. Ce matériel a été vendu 10-3-2009 à 10 000 dirhams. Règlement par chèque bancaire numéro. Donc, tu peux aller par chèque bancaire. Passer les écritures comptables. Donc, même les étapes les Donc la première étape, enregistrement de produit de session. باش بعت هاد الماتيريال انا باش بعتو باغ شيك بونكير ياك باش خلصني تخلص باغ شيك. سي كلير؟ دونك هنا اش غندير هنايا؟ هنا غندير لا بونك في الديبي حيت تخلص باغ شيك، وغندير البرودوي د سيسيون.
غندير الثمن بشحال باش غندير هنا لا دات دو سيسيون 10 000 سي كلير. ندوزو لدوزيام ايطاب. دونك دوزيام ايطاب شنو خاصني ندير؟ خاصني نحسب دوطاسيون كومبليمونتير ياك داكشي اللي قلنا دوزيام ايطاب. تنحسبو دوطاسيون كومبليمونتير تنشوف شحال من شهر دوز عندي هاد ليمولاسيون من النهار اللي شريتو. لا يا ربي انا تنشوف شحال دوز عندي من شهر فداك العام اللي بعتو. دونك انا امتى بعتو لو 10/3 غنحسب دوطاسيون ديال شهر دوطاسيون ديال عام 2019. دونك شحال دوز عندي من 1/1/2009 حتى ل 10/3/2009 دوز عندي شهر واحد شهر جوج وشهر 3. دونك عندي 3 موا. دونك هاد ان عندي هي 3 موا. دابا غنطبق لا فورميل ديالي. دونك عندي لا فالور دوريجين ايكال 22500 لوطو ايكال 20%. ان عندي 3 موا غنطبق لا فورميل. دونك 22000 درهم فوا 20% فوا 3 سيرو عطاتني 1125. دونك دابا عندي ليطاب نيميرو 2 هاني درتها. دونك غندير دوطاسيون جورنال عادي تاع لانويتي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements تاع لي زامورتيسمون كوربوريل مع amortissement دي زامورتيسمون كوربوريل المونطون 1125. دونك ديجا شفناو قبيله كيفاش حسبنا 1125. دابا غندوز للتخوازيام ايطاب اللي فيها كميه الامورتيسمون في الديبي لا فينا وعندي لا ماتيريال ترونسبور في كريدي. دونك خصني نحسب اولا نحسب الكميه الامورتيسمون اول حاجه. دونك اول حاجه خصني نحسب الكميه دامورتيسمون. شنو تيساوي الكميه دامورتيسمون؟ لا فالور دوريجين فوا تي فوا ام على 2. شنو هي ام؟ شحال من شهر من الشهر اللي شريت شحال من العام اللي شريت. مشي شريت انا هاد ليموبيلاسيون شريتها في 20/5/2007 ويمتى بعتها في 10/3/2009. خاصني نحسب شحال من شهر من 20/5/2007 حتى ل 10/3/2009. دونك كتبت لكم واحد الشيما هنا. دونك دوزت عندي 2007. شحال دوزت عندي في 2007 من شهر؟ دوزت عندي 8 شهور في 2007 حيت درتها في شهر 5 انايا. دونك شهر 5 دخلت عندي في 2007. شحال بقات عندي 8 شهور في 2007 12 شهر في 2008 و 3 شهور في 2009. شحال دوزت عندي التوتال 23 موا سي كلير 23 موا اللي بقات عندي. دونك هادي هي اما نقلب عليها. دونك نطبق لا فورميل ديال تاع الكميه دامورتيسمون. عندي لا فالور دوريجين عندي لوطو عندي ان. دونك نطبق لا فورميل ديالي شحال غتعطيني 8625. دونك من لقيت الكميه دامورتيسمون هذا الكميه اللي خول لي اني نلقى لا فينا شنو هي لا فورميل ديالها؟ هي فالور دوريجين موا الكميه دامورتيسمون. لا فالور دوريجين قال 22500 موا الكميه دامورتيسمون اللي ديجا حسبت غتعطيني 13875. دابا غندوز الجورنال ديالي. دونك كونستاتاسيون دو لا سورشي امورتيسمون في الديبي نحط فيها المونطو اللي لقيت. لا فينا في الديبي نحط المونطو اللي لقيت. ماتيريال ترونسبور قلت لكم نحط لا فالور دوريجين بشحال سيت الماتيريال ديالي سي كلير.